زيد كلمه، واش حبيت تزيد؟ انا نزيد، راني باين نقول انا تاني غادي نروح لمدينة جديده، ندبر فيها cartable وكاسكيطه ونخول لبا ال costume اللي شراه من سيدي خطاب ونحسن اللحيه، ها. انا كنت داير اللحية كنت هكذا اكثر ها؟ من تاعك، اكثر من ديالك هذا. لا، انا دايرها على السنه. وانا كنت نكحل عينيا بس في بالك. ها؟ كنت نكحل عينيا وندير لحية قد هكذا. ولا قلعت هذا، معناتها قلعت هذيك ال10 سنين قصتها معاها مع اللحية ولا؟ ما قلع، مازال الى يومنا، الى يومنا من هذا. كل راهم يسمعوا فينا، الى يومنا كل جمعه نروح للقبة عند علي بالحاج نصلي تما. بصح بلا لحيه. تما نصلي تما ونسمع الحلقة ديالو ونحترم الحلقة تاعو، وتما مصالح الامن، تما امورات، كل جمعه، كل احنا جمعه. نحترموا راني- اي بنادم، احنا نحترموا اي معليش. بنادم. معليش، من حق، على كل حال من حقك تهضر واش تحب. ال costume اللي راك تهضر عليه انت، انتم اللي خلعتوا الناس، ما كاش احسن من القميص واللحيه. واش لابس costume اليوم؟ هلا. انت لماذا غيرت دخل سي ال costume؟ بوناتيرو. ولا تفضل. تسمح ندخل هنا. احنا هذا هو السبب تاع التاخر تاعنا وعدم تقدمنا، هو اننا نهتم بالشكليات. المظهر. بالشكليات والمظاهر وننسى القضايا الكبرى للتنمية، لا نناقشها. فالله يقول في هذا الموضوع إنه لا ينظر إلى صوركم ولا أشكالكم بل ينظر إلى أعمالكم. فنحن يجب أن نقيم أعمالنا، ماذا فعلنا، ماذا يجب أن نفعل لكي ندخل في مسار التنمية، لأننا أصبحنا البلد الوحيد جيد، مفهوم. في المنطقة خليني الذي نشكر مول الحايك لا يزال نودعو نقول له متأخر. يعطيك الصحة مول شكرا، الحايك يعطيكم مهما الصحة. يكون يعطيك الصحة. وربي يوفقكم ان شاء الله. ان شاء الله، السلام أستاذ، عليكم. ونشكر كاش زلزال الأخ ما الكريم تخلعناش. عبدو سمار. لا لا. يعطيك الصحة. زلزال ما راكش. يلا. معليش. يلا يلا عبدو، عبدو، يلا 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 يلا. دخل سي بوناتيرو. ولا تفضل. تسمح ندخل هنا. احنا هذا هو السبب تاع التاخر تاعنا وعدم تقدمنا، هو اننا نهتم بالشكليات. المظهر. بالشكليات والمظاهر وننسى القضايا الكبرى للتنمية، لا نناقشها. فالله يقول في هذا الموضوع إنه لا ينظر إلى صوركم ولا أشكالكم بل ينظر إلى أعمالكم. قلعت هذيك ال10 سنين قصتها معاها مع اللحية ولا؟ ما قلع، مازال الى يومنا، الى من يومنا هذا. كل راهم يسمعوا فينا، الى يومنا كل جمعه نروح للقبة عند علي بالحاج نصلي تما. بصح بلا لحيه. تما نصلي تما ونسمع الحلقة ديالو ونحترم الحلقة تاعو، وتما مصالح الامن، تما امورات، كل جمعه، كل احنا جمعه. نحترموا راني- اي بنادم، احنا نحترموا اي معليش. بنادم. معليش، من حق، على كل حال من حقك تهضر واش تحب. الأخ الكريم عبدو سمار. لا لا. يعطيك الصحة. زلزال ما راكش. يلا. معليش. يلا يلا عبدو، عبدو، يلا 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 يلا. دخل سي بوناتيرو. ولا تفضل. تسمح ندخل هنا. احنا هذا هو السبب تاع التاخر تاعنا وعدم تقدمنا، هو اننا نهتم بالشكليات. المظهر. بالشكليات والمظاهر. فالله يقول في هذا الموضوع إنه لا ينظر إلى صوركم ولا أشكالكم بل ينظر إلى أعمالكم. فنحن يجب أن نقيم أعمالنا، ماذا فعلنا، ماذا يجب أن نفعل لكي ندخل في مسار التنمية، لأننا أصبحنا البلد الوحيد جيد، مفهوم. في المنطقة خليني الذي نشكر مول الحايك لا يزال نودعو نقول له متأخر. يعطيك الصحة مول شكرا، الحايك يعطيكم مهما الصحة. يكون يعطيك الصحة. وربي يوفقكم ان شاء الله. ان شاء الله، السلام أستاذ، عليكم. كاش ونشكر زلزال. زيد كلمة، واش حبيت تزيد؟ انا نزيد، راني باين نقول انا تاني غادي نروح لمدينة جديده، ندبر فيها cartable وكاسكيطه ونخول لبا ال costume اللي شراه من سيدي خطاب ونحسن اللحيه، ها. انا كنت داير اللحية كنت هكذا اكثر ها؟ من تاعك، اكثر من ديالك هذا. لا، انا دايرها على السنه. وانا كنت نكحل عينيا بس في بالك. ها؟ كنت نكحل عينيا وندير لحية قد هكذا. ولا قلعت هذا، معناتها قلعت ال costume اللي راك تهضر عليه انت، انتم اللي خلعتوا الناس، ما كاش احسن من القميص واللحيه. واش لابس costume اليوم؟ هلا. انت لماذا غيرت دخل سي بوناتيرو. ولا تفضل. تسمح ندخل هنا. احنا هذا هو السبب تاع. التاخر تاعنا وعدم تقدمنا هو اننا نهتم بالشكليات، المظهر. بالشكليات والمظاهر، وننسى القضايا الكبرى للتنميه، لا نناقش.